بكم من جديد بعد ثلاث حلقات عملناها مع سمهوسي. اليوم نرجع لكم في حلقة جديدة نشارككم كيفاش تحمي روحكم من piratage par TeamViewer. Juste quelques فازات صغار au moins تنقص ال chance باش يهاكيولك ال PC نتاعك. به، اول حاجة باش نمشيو لل TeamViewer، حد ما تحللنا ال fenêtre هذيا. نمشيو ال suppléments قبل ما تمس حتى حاجة، suppléments، et بعد نمشيو ال options. في ال options باش نهبطو لاخر واحدة اللي هي avancé، باش كليكيو على afficher les options avancées. هوني باش نلقاو options avancées générales، paramètres avancés pour les connexions à cet ordinateur، وهذا هي اللي تهمنا. نمشيو ال contrôle d'accès قدامها باش نبدلو l'accès intégral باش نحطوه paramètres personnalisés، et puis باش نمشيو ال configuration. في ال configuration هنا باش يعطينا les options نتاع ال contrôle d'accès اللي نجم يعملهم واحد يكونيكتي TeamViewer نتاعك، se connecter، afficher mon écran، contrôle cet ordinateur، et cetera. Les options الهامين باش تنحينا ال chance كي واحد يهاكيلك. اول حاجه transfert des fichiers، من autorisé باش نحولوها refusé، باش تمنع باش يدخل لك TeamViewer انه يتيليشارجي fichier ولا يطلع fichier ولا يعمل اي حاجه خاصه بال fichier، transfert des fichiers ال FTP. به، ثاني حاجه verrouiller le clavier et la souris locaux، يعني ما ينجمش يسكر لك ال clavier وال souris. هذا باش نحولها refusé، من autorisé refusé، verrouiller le clavier et la souris locaux، هذه refusé. ثالث حاجة كيف كيف transfert des fichiers، هي transfert des fichiers en utilisant la zone des fichiers، هذه كيف كيف باش نحولوها الى refusé. وهكا باش نمنعو اللي يتحكم في ال TeamViewer من انه هو يحول les fichiers، يابلودي ولا تريشارجي. كيف كيف يسكر clavier وال souris، وفي هكا تنجم تنقص الفرص بتاع باش يهاكيك ال PC نتاعك. بعد ما كملنا configuration، juste نكليكو OK، نجو لهوني نكليك OK. وقتها تنجم تعمل contrôle à distance وانت متهني، تخافش على اي تصير اي حاجه. Et voilà، وصلنا لنهايه الحلقه متاع اليوم. حلقه قصيره اما ça va، فيها quelques فازات تنجم تحمي روحك على TeamViewer. ان شاء الله استنونا في حلقات قادمه باش تعرضوا مواضيع اخرى، وان شاء الله شيء طيبه. نشوفكم في حلقه اخرى.